Allah ya Allah.
illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. La
إلا الله لا إله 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 إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.